سلام عليكم شباب، اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب 75 فرخة. كم المقطع الأخير؟ حنان وشقر بين 4 5 حمر، 4 5 حمر رمانيات. حنان وشقر بالعمارة، محاط ميسان. صلوات على محمد وآل محمد. علاج طبيعي للضغط، للسكر، للحالة النفسية. حمام كله مزورخ، كله درجة أولى، كله مزورخ، كله درجة أولى. بالتصوير مو حلو يعني، المخنوق بيهن إلى زلف وتركية، شكل الطوبان، طير درجة أولى، كلن شتفوذيل، كلن اسمان، كلن خشنات، كلهن بنات رهام، بيهن أصفر وجوزي. 75. راح أخلي رقمي على الخاص، ما متواجد، اللي يريدن بخير ويتدلل، بس اللي يعرف سعرهن يخابرني. صلوات على محمد وآل محمد. باوع بويه، باوع الحلويات، باوع الإنتاج 2022، يعني 2023 انتاج فد شي. باوع يعني هذا الاحمر مالهن، باوع له. صلوات على محمد وآل محمد. باوع الحلويات بالتصوير مو حلوات. البارحة بالليل شلتها من امهات الحمام، بعد حتى عواشره دم، بعد وجوهات ما كاملات. صلوات على محمد وآل محمد. حلويات بين بس واحد اصلا، هذا النشلي الذهبي من هناك لوزه، طير حلو ومرتب هذا الاصنام. حمام كله مزورق، كله درجه اولى. والله نعمه. صلوات على محمد وآل محمد. 75 درجه اولى، يعني واحد ما تطلع، بس الواحد ما بيه ندلع، ماكو ندلع تاخذه بلاش. الطير اللي ما يعجبك تاخذه بلاش، بعد شو تريد؟ الطير اللي ما يعجبك مو بالحساب، قل له ما يعجبني، اقول لك الزرقاء بالكرتون بلاش. حمام بالتصوير مو حلو يا الله. حلويات، حلويات بويه. حمام كله مزورق، كله مزورق.